الحاجة الوحيدة اللي غيكون فيها بحال اخنوش، بحال اي مواطن فقير كيبات في الشتاء حاليا من بعد ما تريبات ليه الدار ديالو ولا البراكه ديالو، هي الموت. الموت هي اللي كتجمع الفقير مع الغني، كنوليو نفس ال niveau، مستوى واحد. كل نفس ذائقة الموت. نفس الاغنياء والبرلمانيين والوزراء والرؤساء والفقراء، كل نفس ذائقة الموت. نعيش في مغرب سرعتين، سرعة le Maroc TGV والتيرانات، وسرعة المغرب المنسي، الفقراء والسميك والباعة المتجولين والكاريانات والحوز. ولكن ملك الموت عنده سرعة وحدة، كيوقف كيحيد الروح. ما كاين لا احزاب لا انتخابات، لا ما كاينش اللي غادي يمنعو منك. كل نفس ذائقة الموت. الموت، الموت حتى واحد ما كيدير لها حساب، حتى واحد ما كيفكر فيها. كلشي باغي يبني، كلشي باغي، ولكن ما كيبنيوش للاخره. عمرني سمعتهم في البرلمان يخططون الى مشروع الاخره. كاين مشروع المونديال، حكومة المونديال ومضاربين في 2026. شكون هو هذا الحزب اللي غينتصر في الانتخابات وغيولي هو حكومة المونديال والمشاريع؟ كل نفس ذائقة الموت، وانما توفون اجوركم، وانما توفون اجوركم يوم القيامة. راه ماشي ال virement اللي غدوز اجوركم، راه ماشي ال salaire والصفقه، ماشي المشروع اللي غتنجح فيه والشركة. راه توفون اجوركم يوم القيامة، سيئات وحسنات. راه الفوز ماشي هو تفوز في الانتخابات وتفوز الشركة ديالك ولا ديال صاحبك ولا ديال مرتك بديك الصفقة، في تلك الصفقة ولا تلك الصفقة. الفائز فمن زحزح عن النار، ماشي زحزح عن الانتخابات وفاز حزب اخر في بلاصتو. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. هذا هو الفوز الحقيقي، ماشي الفوز في الانتخابات وكتشريو عباد الله وتشريو الاصوات وكلكم كتوجدوا ليها، ما كتوجدوش للموت، كتوجدوا للانتخابات. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا وما الفيلات وما السيارات وما البرلمان وما الوزارة وما الأموال الباهظة والبحار والفراقشية والماعز والغنم وتحلية المياه وصفقات الأدوية، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.